السلام عليكم كبيداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم معايا ان شاء الله في فيديو جديد، ان شاء الله vlog جديد. نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير ويعجبكم هذا الفيديو، يكون خفيف ظريف على قلوبكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نتمنى حبيباتي يعجبكم هذا الفيديو هذا. واليوم غادي نشارك معكم الحريره ان شاء الله باذن الله. قلت غادي نشارك معكم، علاش لا؟ كنت غادي نطيبها وقلت نشاركها معكم. عندي يا حبيباتي هذا حمص، واحد الطريف ديال اللحم حطيته معاه باش يطلق البنه هكا كما شفتوا. وعندي حبيباتي هنايا بصيله مقطعاها. عندي كبيداتي هنايا مطيشه مقطعاها حتى هي. وحبيباتي عندي هنايا هذا المعدنوس مقطعه. غادي نديرو كامل، وملي نبغي ندورها حبيباتي غادي نزيد لها الربيع ثاني. حبيباتي كما شفتوا هنايا عندي هنايا هذا سكين جبير والخرقوم وهذا القزبر غبرة، حيت حنا هنا ما عندناش القزبر هذا، راني زرعته وكنتمنى ينوض. وعندي هنايا البزار، وعندي هنايا السودانية، ها هي السودانية كتبان لكم. وعندي هنا القزبر حب تا هو كندير شوية. وعندي هنا واحد العويد ديال القرفه ما غاديش نديروه دابا حتى ندور الحريره ان شاء الله وعاد نديرو. وعندي يا حبيباتي هنايا هذه السمنة اللي كنطيب بها كتجي زوينة البنات. وعندي هنا كبيداتي هذه واحد المطيشه حامضه. انا عندي مطيشه كنت شاركتها معكم، عندي بزاف داك اللي مصايبينها المونه اللي كيصايبوها هنا الاتراك ما شاء الله، كتجي زوينة وحلوه احسن من مطيشه الحك كتجيني. هذه صايبتها واحد جارتي وذوقتني منها مسكينه. هذه مطيشه صيبتها على يديها، هذه حامضه شوية، هي اللي غادي نديرها دابا. وغادي ندير دابا شوية منها ومن بعد نعاود نزيد ان شاء الله ملي ندورها مع الطحين ان شاء الله باذن الله. وصافي حبيباتي غادي نزيد واحد شوية ديال العدس هنايا، نسيت دابا ما حطيتوش، غادي نغسلو نضيفو عليها وغادي نعمر بالماء فوق منها ونسد عليها، حيت انا ما كنقليش الحريره وكتجي تبارك الله غزاله وعلى ما زوينة حتى كتجي. المهم تم معانا. المهم كبيداتي كما شفتوا ها هي العديسه كما شفتوا، هي غسلتها نحطها هكا. ان شاء الله غادي نعمر هذا بالماء كامل عامر ان شاء الله. غادي ندير واحد الكنوره البنات نسيتو. صافي حبيباتي انا غادي ندير واحد الكنور حيت انا كنشري بزاف كنحطو هنا في القرعة. هادو الدول الاخر كيقولوا ليه هذا جامبو ماجي كيقولوا ليه. صافي غير وحيده هكا البنات وصافي غادي نردوه ان شاء الله يطيب. ومن بعد ملي غادي يطيب البنات غادي ندور، غادي هذا نطحن هذا الطحين وندير فيه شوية مطيشه وصافي، وغندير فيه قلت لك هاد العود ديال القرفه وغادي ندورها ونزيد فيه المعدنوس شوية. ما شوف شي اشترات لك الماء، ويه هذه حلوة اشترات لك اياها الماما. شفتوها البنات، شريت لها هاد الكروسه غتموت بالفرحه، خليتها مع باباها ومشيت خرجت وجيت وجبت ليها هذه القديمة. كتقول يا ماما جيبيها لي، يا ماما جيبي لي، شري لي هذه باش تحط فيها هاد الباربي ديالها. وجبتها لها مسكينه غتموت بالفرحه. ياك كبيده، ها عجبتك؟ يا صحة ماما يا قلبي عجبتك يا وليدي، زوينة. يلا هاتي يلا لعبي. انا البيبي بعن. يلا كبيداتي، كما شفتوا دابا غادي نصايب واحد الكويس ديال اتاي، وها الحريره كطيب. كبيداتي نوجد واحد الكويس ديال اتاي ان شاء الله. ندير بعدا البراد. يلا حبيبتي، هي الصوينيه وجدتها في هذا المعلقة هذا. غادي نديرها كبيداتي هذا. يلا هنايا كياكلو، شفتوا اللي كيبان لكم، اللي كيعرفوا يقول لي هذا غادي يحطو مع اتاي، يعني هكا دابا عندنا 4 هكا، كل واحد ياكل مع كويس تاع اتاي على ما يجي العشاء، على ما طيب الحريره. فأميرة كتموت عليها البنات. هانتوما حبيباتي كي كيجي، شفتو كيجي تبارك الله غزال، كيجي زوين هكا. غادي ندير شوية الذرة البنات، وفين غادي نديرها؟ شوف شي طنجره خاوية وغادي نديرها ان شاء الله. بقى زعما درتها في القرعة، بقات نديرها في القرعة. اش كندير البنات هادشي حيت راجلي جالس حيت ما كناش الخدمة هاد الفترة هادي كتكون الخدمة قليله، يا الحمد لله. ماشي دابا غير على هنا، على العالم كامل البنات هكا ولات الفترة هكا ديال الخدمة هكا، الحمد لله. يعني شوية مع راس العام وداكشي كتكون شوية خفيفة، شوية الزيت. انا بدي راه الشبكة تصبين من واحد تما، راكم كتعرفوا الوليدات كيجيو انا نشقاو هي حدايا صافي. غندير خصني نخوي بعدا، خصني نعمر هذه ملي كتخوى ليا البنات كتبقى خصني نعمرها. كبيداتي هذه كيما شفتوا الطنجره هذه غير كندير فيها غير الضرب كما قلت لكم على البوطه، كنت هضرت لكم على البوطه قلت لكم راه كتطلق ليا الحموم كلشي خسر، ما بقات حتى حاجة، ما بقات زوينة. ايوا لا اله الحمد والشكر يا ربي. غادي نتسنى غير اتاي يوجد ان شاء الله، وندير هادي وندير هاد الدرة هادي. كيف جاكم البنات؟ قولوا لي كيف جاكم هاد اللبس هذا هكا البنات. هاد العبايات هادو ولاو ماشي عبايات، هادو كسوات البنات، هما عراضات هكا وجاو بحال شكل évasé بحال العبايات، عرفتي زوينين البنات وخفاف، كتحسوا براسكم يعني خفاف عليكم، يعني بحال اللي كتحسوا يعني كما كيقولوا باللغة الفرنسية à l'aise ياك هكا كيقولوا، يعني كتحسوا براسكم راهم مرتاحين بحال هذوك العبايات. انا راه عندي البنات هذوك العبايات راه اللي دخل عندي القناة في الاول راه كانوا عندي بحال هكا، ولكن البنات هذوك حتى وحده ما بقات تجي قدي. هذوك انا خيطتهم قبل ما نتزوج البنات، ملي كنت جايه، وشي وحده راه جداد، راه ما لبستهمش بزاف، وكلهم البنات دابا ولاو كيجوني صغار. والله كيعجبوني انا بحال هاد الفصاله هكا، كتكون عريضة هكا، كتكون بحال العباية. وصافي كبداتي، ها هي هذا الشيء تركي البنات، ماشي مغربي. مغربي سالي خاصني نشري. ها هي القاعة ديال الخاويه، كاينه دابا غير القهوة. القهوة فين هي القهوة البنات؟ كما شفتوا ها هي القهوة عندنا هنا، شفتوا ها هي البنات القهوة اللي قلت لكم اللي جابت لي السيدة من المغرب، الله يجازيها بالخير. غادي نبقى ليا فيها النص ياك، غادي نزيد لها هذه اللي جابت لي صاحبتي سهام، جابت لي مسكينه في عيد ميلاد اميره، جابتها لي معاها ديال المغرب حتى هي كانت عندها. وغادي نزيد هاد شوية هذا، غادي نزيدو مع هاد القهوة هادي معطره، غادي نزيد ليه شوية البزار وهذا كنعيا وشو سميتو هذا، سكينجبير والقرفه وهذا ياك، هادشي اللي كاين هو القرفه. غادي نزيدها ليه وغادي نزيد نخلطها معاه ان شاء الله، ولا نديرها دابا على ما يجي اتاي، على ما يطلع اتاي نخلطها، نديرها هنا في هاد القرعة ماشي كبيرة هكا. يلا احسن، لما درتهاش دابا البنات غادي ننسى. يلا عندي هنايا وقيلا القرفه، شوف هادو في امر عندي بالقزبر. هي هذه القرفه البنات، شوية القرفه هنا كتجي ديك النسمه زوينة ديالها. بقات لي غير اللويزه البنات اللي ما جبتهاش، كلشي الصراحة تهنيت منه. نمشي نزيد غير نزيد ان شاء الله باذن الله يا ربي نلقى العمر، نمشي نزيد غير اللويزه. هنا كيقولوا لها البنات، كيقولوا لها المليصه، كيقولوش لها اللويزه. هذه السودانية. صافي هو طلع اتاي. صافي حبيباتي، عندي البصله هنايا. نزيد لها شوية البصل هكا باش كتجي معطره، كتجي زوينة البنات. صافي نحيد هذا اتاي، ها هو وجد. كيعجبني البنات هاد البريديد هذا صغيور، عندي واحد كبير ولكن كيعجبني هذا صغيور نيت على قدنا، حيت حنا ما كنش، اميره بنتي ما كتشربش اتاي قليل نادرا. صافي غير انا ولا لي كاس. صافي ها هي الطرابه توجد. صافي كبيداتي غادي نخلطها هكا مزيان. صافي هيا خلطتها، هيا قهوة معطره. صافي الحمد لله. ندير فيها شي حاجة هادي هكا. ها هي الحريره البنات، الله على الريحة، بغيتي ندور لكم تشوفوا. ها هي كدير شوية الريحة طالعه، يا سلام على الريحة، ريحه زوينة طالعه البنات. وصافي كبداتي، يعني نتسنى هادي تتوجد ان شاء الله نتمع. ها نتوما كبيداتي، ها هي الضريوه. غادي نمشي نحط ليه مع كويس تاعي. ها الزوينيه ديال اتاي. يلا كنت غنقول لكم استودعكم الله البنات، كنت غنقول لكم تسلموا. صافي حبيباتي، ها هي جهزتهم، كتبان لكم. ها درتها مطيشه، ولكن ماشي ديك المطيشه الحمراء، درت فيها مطيشه اخرى اللي عندي اللي وريتكم في الاول، ديك السطل هي اللي درتها البنات. درت الطحين ومطيشه. دابا شوف واش ثقيلة ولا. بسم الله الرحمن الرحيم. هي هذيك. غادي نزيد لها دابا داك العويد اللي وريتكم ديال القرفه، ها هو غادي نزيدو ليها والطبخ، وغادي نحط فيها الحدا المعدنوس، غادي نحطو فيها ونطفي عليها. ملي تجيو تحطوها حتى ما كتسخاوش تشبعوا منها البنات، كتجي واعرة. يلا دابا ياك كنت خصني ندير الشعريه. اي والله نسيت البنات، خصني ندير الشعريه. ما عرفتش عندي ولا ما عنديش. كاينه وقيله، كاينه عندي هنايا، كاينه عندي الحمد لله اللي تفكرتها. كنقول شي حاجة ناقصه. سبحان الله ديما تالفه انا، كنقول شي حاجة ناقصه. كندير فيها انا الروز ولا الشعرية ولا اللي كان، زعما الصراحة ماشي زعما ما عنديش زعما شي حاجة محددة ليها، تكون حاجة في الباكيه كنغسلها انا. صافي كبيداتي، المهم ها هي دابا خاصني نعطيها غير التحراك، ما نوقفش باش ما تلصقش ليا. تبارك الله الحمص كبير وزوين، باينة كتجي كتشهي، باينة كتجي زوينة. ماشي موحشه البنات، والله الا موحشه. طيبتها جارتي وعطاتني هكاك ما شبعتش فيها، حتى راجلي كيموت عليها الصراحة. دابا راه كيشم الريحة كيقول لي حيت كاميرا ما خدامش، كيشم الريحة وكيقول لي ريحتها زوينة. اي والله كتعجبو الريحة، كتعجبو الحريره. البنات واحد البيسات هكا زوينين دول الخيط، خديت الاميرة وحيده بالسريويل ديالها في شارع السوريين. البنات اللي كاينين هنا بغيتو تشريو لبنياتكم تدفيوهم في هذا البرد، راه ما شاء الله. انا خديت لها وحيده، ومرة اخرى البنات غادي نرجع ناخذ لها وحيده. شفتوهم هما عند المحل، شفتوه عند المحل، هاي ها هو المحل هو. شفتوا هذا المحل هون في شارع السوريين، غير اللي بغاها نعت لكم. عرفتي راه تبارك الله. شوفوا البنات الكسيوه كي جاتها. دوري دوري ماما، دوري دوري نشوف. شوفوا البنات كي جاتها الكسيوه، وحيده حنشوف. شوف شتي كي جات تبارك الله. اللي عندو بنياتو هنا والله البنات راه لا على غلا على مسكين. يعني انا قلت لكم شحال السعر تبارك الله، يعني ما غالياش وسخخنه ودافيه. هنشوف ماما نشوف. شفتوا والله الا تبارك الله ما شاء الله، حلوة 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 اميره حلوة، سخيخنه. شوفوا البنات، وخديت لها كباوره شوية وباش تبقى وافي، فهمتي، باش ما نبقاش ظهرها يتعرى وداك الشيء. اجي اجي ماما. وها الكريريسه ديالها اللي خديت لها الصباح. المهم كبيداتي، ها هو العشيوه ديالنا كما شفتوا. درت البنات هاد سميتو هذا شو يقولوا ليه السميد، ومع بيضات سميرات، وهاد الحليوه البنات هادي سميتها عش البلبل، كيقولوا لها عش البلبل البنات. هادي اللي كتشوفوا هادي عش البلبل، وهادي سميتها سوارة الست. هذيك البنات صراحة ما شريتهاش، عطاتها لي جارتي هو هذا البنات. وداك الشيء علاش كبيداتي هادشي اللي كاين. شاركت معاكم العشيوه ديالنا المتواضعه. والله البنات للحريره اش غنقول لكم، جات تبارك الله غزاله البنات. جربوا هاد الطريقة هادي راه زوينة بزاف والله العظيم. ايوا حبيباتي شاركت معكم وصافي، انا عارفه كلشي تبارك الله كيعرف يطيب وداكشي، غير شاركت معكم نهاري باش ما نغيبش عليكم وصافي كبيداتي. واستودعكم الله التي لا تضيع ودائعه. شكرا لكم بزاف وجزاكم الله كل خير. البنات ما تنساوش ديروا لي لايك والاشتراك، جزاكم الله كل خير. كاين الناس اللي كيتفرجوا غير المشاهدة كاينه، ما كاينش لايك وتعليق، بزاف بزاف، يعني غير المشاهدة. حبيباتي ما غادي تخسروا حتى شي حاجة، اللي دخل يتفرج يورك على الجرس. جزاكم الله كل الخير، فضلا وليس امرا منكم، جزاكم الله كل الخير. يا الله استودعكم الله كبيداتي.